وزي ما انتم شايفين قدامكم يا جماعة ادي برنامج الاكسل اللي شغال معايا اهو، مفيش فيه اي مشكلة وتقدر تستخدم كل المميزات بتاعة البرنامج. وادي برضو برنامج الوورد معانا اهو يا جماعة شغال ومفيش فيه اي مشاكل. وعلشان ما اطولش عليك تعالى بقى نتعلم ازاي نثبت او نحمل برامج مايكروسوفت اوفيس مجانا زي ما انا نزلتها كده بالظبط. وعشان محدش يتلخبط انا همشي معاكم خطوة خطوة بالراحة يا جماعة، يلا بينا. هتيجي تفتح اي متصفح عندك وبعد كده هتيجي في السيرش بوكس بتاعه وهتكتب الكلمة دي اوفيس ديبليومنت تول، هتلاقيها موجودة عندك اهي، فهتدوس عليها كده. تمام، هيبتدي يحمل معاك بالشكل ده. هتيجي هنا عند اول هايبر لينك عندك وهتدوس عليه كده. تمام، هيبتدي يحمل معاك الموقع بتاع مايكروسوفت اهو. هننزل تحت كده عند كلمة داونلود اهي وهندوس عليها. الملف مساحته صغيرة جدا، هندوس هنا على كلمة داونلود. هيبتدي يحمل معاك اهو زي ما انتوا شايفين. تمام، بعد ما خلص تحميل بقى معايا يا جماعة هنيجي ندخل هنا عند الداونلودز عندي على الجهاز. هنلاقي الأداة اللي احنا لسه منزلينها موجودة اهي. ركز بقى في الخطوات اللي جاية دي عشان مهمة جدا. هنيجي نقف هنا وهندوس على كليك يمين. تمام، وبعد كده هعمل نيو فولدر اهو. تمام، وبعد كده هسمي الفولدر ده اوفيس اهو 2021، وبعد كده هدوس انتر. تمام، بعد كده بقى هنيجي على الأداة اللي احنا نزلناها وهندوس عليها كده. تمام، وبعد كده هنعمل لها open as administrator اهي. تمام، هتفتح معايا المربع اللي انت شفته ده. هنيجي هنا عند الكلمة اللي هي click here دي وهنحددها بالشكل ده. وبعد كده هدوس على كلمة continue. تمام، هيفتح معايا المربع اللي انت شفته قدامك ده. تمام، هنيجي هنا عند كلمة بي سي وهفتحها كده. وبعد كده هاجي عند كلمة داونلودز. تمام، وهنزل هنا هلاقي الملف اللي انا لسه كاتبه اللي هو اوفيس 2021. هدوس عليه بالشكل ده وبعد كده هدوس على كلمة اوكي. تمام، هيقول لي في الاخر هو فايل اكستراكتد سكسسفولي، فبعد كده هدوس اوكي. هنيجي بعد كده بقى نفتح الملف بتاعنا اللي احنا عملناه اهو. هنلاحظ ان في ايقونات نزلت جوه الملف بتاعنا اهو. هنيجي على اول 3 ايقونات بالشكل ده وهحددهم. تمام، وبعد كده هعمل لهم شيفت ديليت عشان امسحهم من على الجهاز. نيجي بعد كده بقى لأهم خطوة معانا في الشرح، ودي بقى اللي هتخلي البرامج تنزل معانا بطريقة سهلة ومن غير ما يحصل أي مشكلة. هنيجي ندوس هنا على زرار الشيفت وبعد كده هندوس في الماوس على كليك يمين. تمام، هيفتح معايا كده. هننزل تحت نختار الكلمة اللي هي Open PowerShell Window اهي وهدوس عليها بالشكل ده. هيبتدي يفتح معانا المربع اللي انت شفته ده. هنيجي نكتب بقى هنا كود، ولازم تكتب الكود ده زي ما انا هكتبه كده بالظبط، وانا هكتبه كلمة كلمة عشان محدش يتلخبط فيه. تمام، اول حاجه هنيجي نقف هنا وبعد كده هنكتب دوت. تمام، وبعد كده هنعمل علامه الباك سلاش اللي هي دي، سوري العلامه اهي. تمام، وبعد كده هنكتب الكلمه دي اس اي تي، وبعد كده يو بي، وبعد كده هنعمل دوت. تمام، ونكتب اي اكس اي. بعد كده بقى يا جماعة هنعمل مسافة اهو، ركز في المسافة اللي انا عملتها دي. وبعد كده هنعمل علامة على. تمام، وهنكتب الكلمة دي سي او ان اف اي جي يو ار اي. وبعد كده بقى هنعمل مسافة تاني اهو. وبعد كده هندوس دوت ونعمل علامة الباك سلاش تاني. تمام، وبعد كده ارجع بقى خد الكلمة دي كوبي. هنيجي هنا عند الملف بتاعنا اهو وهندخل هنا. تمام، وبعد كده هناخد الكلمة دي كوبي، هنعمل لها كده رينيم اهو. وبعد كده هعمل لها كنترول سي. تمام، وارجع تاني هنا اهو وهحط الكلمة دي هنا كنترول في. وبعد كده يا جماعة هزود في الاخر هنا دوت واكتب اكس ام ال، وبعد كده هدوس انتر. تمام، بعد كده يا جماعة هيظهر لي رسالة هنا كده، هدوس على كلمة يس. تمام، وهنلاحظ هنا البرامج بدأت تنزل معايا. تمام، هسيبها تحمل وهرجع لكم تاني يا جماعة. وزي ما انتوا شايفين يا جماعة اهو برامج مايكروسوفت اوفيس بدأت تتحمل معايا، مفيش اي مشكلة. تمام، وخد بالك لو انت عندك النت بطيء فهتاخد معاك وقت كبير جدا لحد ما تنزل، ولو انت عندك النت سريع فهتنزل معاك بسرعة. فانت ما تستعجلش وما تقلقش لو خدت معاك وقت كبير. استنوا بقى لحد ما يخلص تحميل وهرجع لكم تاني يا جماعة. وادي يا جماعة التحميل شغال معايا اهو، وصل معايا 65%.
خلاص اهو يا جماعة 97% قرب يخلص تحميل معايا البرامج. وطالما جابلك الرسالة دي يا جماعة بيقولك your all set office is installed now، معنى كده ان برامج الاوفيس اتثبتت معاك دلوقتي على الجهاز. تعالى بقى نشوف الاكسل والوورد هيشتغلوا معانا ولا لا. هنيجي هنا عند القائمة بتاعت ستارت اهي وهندوس عليها كده، او علامة الويندوز اللي تحت خالص دي. تمام. وبعد كده ادور هنا على الاكسل او الوورد. ننزل كده ادي الاكسل قدامنا اهو يا جماعة، فهندوس عليه بالشكل ده. هيبتدي يفتح معانا الاكسل اهو، هندوس على دي كده. تمام. وهنلاقي الاكسل فتح معانا اهو يا جماعه، مفيش فيه اي مشكله. تقدر بقى تكتب اي حاجه، تقدر تعمل جدول اهو زي ما انت شايف. هتلاقي البرنامج شغال معاك، مفيش فيه اي مشكله. ادي يا جماعه الاكسل اهو، مفيش فيه اي مشكله زي ما انتوا شايفين. ولو جينا برضو شفنا برنامج الوورد يا جماعه، نيجي برضو عند ستارت هنا. تمام. وبعد كده انزل تحت كده هتلاقي الوورد موجود معاك. تمام. ادي يا جماعه برنامج الوورد اهو، هندوس عليه برضو بنفس الطريقه. تمام. وهندوس هنا هنلاقي برضو برنامج الوورد شغال معانا اهو، مفيش فيه اي مشكله يا جماعه، والبرنامج متفعل مدى الحياه زي ما انتوا شايفين. وبكده يبقى احنا وصلنا لنهاية الحلقة بتاعتنا. اتمنى الشرح يكون بطريقة بسيطة وعجبكم وناس كتير تكون فهمتنا. ولو فعلا عجبكم ما تنسوش تعملوا لنا لايك وكومنت على الفيديو واشتراك في القناة عشان يوصلكم كل جديد معانا.